أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلفا ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. بسم الله الرحمن الرحيم. من أين أبدأ والمحامد كلها لك يا مهيمن يا مصور يا صمد. اللهم لك الحمد أولا وآخرا وظاهرا وباطنا وسرا وعلانية، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره وسلك دربه إلى يوم الدين. أما بعد، صاحب الفضيلة مدير عام فرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير، الشيخ الدكتور حجر بن سالم العماري، أصحاب الفضيلة، أصحاب السعادة، أيها الحفل الكريم، سلام من الرحمن في كل ساعة، وروح وريحان وطيب وعنبر، لكل امرئ منكم سلام يخصه يبلغه الأدنى إليه ويخبر، فالسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. سين سلام، سين سلم، لام لملم، من كلماتي أحلى سلام، ألف أروع، ميم مربع، شيد بقلبي للأعلام، فالسلام عليكم ثانية وثالثة وعاشرة ورحمة الله وبركاته. يا كرام، إنكم في ليلة من ليالي النعيم، بل إنها نجمة في سماء الأديم، بل إن هذه الليلة منة من عطاء الكريم، كيف لا وهي ليلة تضمخت بعبير أنفاس المكتب التعاوني بأبها، كيف لا وقد تعطرت بشذا جهد العاملين فيه، كيف لا وهي ليلة يتضوع فيها مسك ختام البرامج، كيف لا وهي ليلة يفتر فيها عنبر المشاريع الدعوية، فما أجمل وما أحلى وما أسمى وما أسنى وما أبهى وما أغنى وما أقنى هذه الليلة. نعم بحق، إنها ليلة رائعة شائقة ماتعة. يا كرام، مرحبا ألف وألف مرحبا، غنت الأرياف أهلا والسهول مرحبا، في مرحبا في مرحبا في مرحبا، يا مرحبا بكم جميعا في حفل غراس للمكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. أيها الأحبة، نستمع وإياكم إلى كلمة مدير المكتب التعاوني سعادة الدكتور
سعيد بن هادي البشري، فليتفضل مشكورا مأجورا. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على رسول الله محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. صاحب الفضيلة الشيخ حجر بن سالم العماري، أصحاب الفضيلة، أصحاب السعادة، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بادئ ذي بدء أشكر الله سبحانه وتعالى أن هيأ لنا هذه الفرصة التي من خلالها نستعرض وإياكم بعض المشاريع التي أنجزها المكتب التعاوني. ولا أخفيكم سرا أن المكتب في هذا العام لديه 337 مشروع دعوي، منها مجموعة من المشاريع والبرامج النوعية. ولولا الله سبحانه وتعالى ثم الوقفة الصادقة من صاحب السمو الملكي أمير المنطقة في دعمه لمشاريعنا ولأعمالنا لما قامت. والشكر موصولا لإخواننا في فرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف، وعلى رأسهم الشيخ الدكتور حجر بن سالم العماري، كما أنني أوصل شكري للإخوة العاملين ليل نهار على هذه البرامج النوعية وعلى هذه المشاريع المتقنة التي أصبحت بعضا منها بيت خبرة للمكاتب الأخرى. ولا يفوتني في هذه الكلمة أن أشكر شركاء النجاح، الإخوة في المؤسسات المانحة، كما أنني أشكر أعضاء هيئة التدريس وأساتذة الجامعات الذين ضحوا بكثير من وقتهم لهذه البرامج. وأشكر الطلاب كما أشكر الطالبات، وشكر خاص لأولياء أمور الطالبات. أيها الفضلاء، المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات في أبها منذ إنشائه في شهر رمضان عام 1409 إلى يومنا هذا، وهو يقدم البرامج في عدة مجالات أو عدة مسارات، ففي مسار الدعوة والإرشاد، وفي مسار الجاليات، وفي مسار الدعوة النسائية، وكذلك في مسار مهم جديد ألا وهو الدعوة الإلكترونية. أسلم في هذا المكتب حتى تاريخ اليوم أكثر من 5647 مسلم ومسلمة من 23 جنسية. هذا المكتب نيابة عن أهل الدعوة أوصل رسالة الإسلام المعتدلة التي هي رسالة بلادنا الحبيبة المملكة العربية السعودية إلى 193 دولة. أسلم من خلال برنامج الدعوة الإلكترونية خلق كثير، بل أن هناك من أسلم في جزر صغيرة لا ترى حتى بالعين على الخارطة.
المكتب في هذه الأيام لديه مجموعة من المشاريع النوعية لعلي أختصرها، وهي أن هناك برنامجا للجاليات سمي بدار المهتدي الجديد. فعندما يأتي المسلم ويعلن إسلامه يبقى في المكتب أيام من أجل أن يتعلم الدين الحقيقي والعقيدة الصحيحة. وهناك أيضا من إخوتنا الجاليات من يتعلمون العقيدة الصحيحة في المكتب، فلديهم الدروس التي ينفذها مجموعة من طلاب من خريجي الجامعة الإسلامية. والحمد لله أن هذا البرنامج سمي سفراء العقيدة. هذا البرنامج عندما يتخرج منه الطالب ويغادر بلادنا يصبح سفيرا لنا في بلاده وينشر العقيدة الصحيحة. قبل 5 سنوات تقريبا ما كان في المنطقة امرأة داعية واحدة، ولا كان يفسح لأي امرأة. لماذا؟ لأنها غير مؤهلة لكثير من البرامج الدعوية. فحمل المكتب على عاتقه بموافقة من صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد وتأييد من فرع الوزارة ومن معالي الوزير شخصيا برنامج تأهيل الداعيات. الحمد لله هذا اليوم نحتفل نحن وإياكم بتخريج 183 داعية، وهذا فضل من الله. ولعلكم تذكرون أنه كان في السنة هذه يوما مشهودا، وقد أقيم في أبها لوحدها يوم 18/6 100 محاضرة ب100 عنوان في يوم واحد. ثم أن هناك برنامج آخر وهو برنامج تأصيل يدرس فيه الطالب 2 دراسيتين، وهذا البرنامج يحاضر فيه ثلة من الفضلاء في الجامعات، كما أن من الطلاب مجموعة من أعضاء هيئة التدريس في الجامعات ومن المهندسين ومن الجاليات العربية، حتى أننا اليوم نحن وإياكم نشهد تخريج 15 طالب و12 طالبة. إن المكتب التعاوني خطى خطوات كبيرة وجبارة، وسأختصر بعض الخطوات. فالحمد لله أن لدينا حوسبة للمكتب ومحاربة للورق من أجل أن يصل العمل إلكترونيا من أي مكان. فأنجزنا الجزء الأول من حوسبة المكتب إداريا وماليا ودعويا. يستطيع أي طالب علم أو أي مسؤول في المكتب أن يدخل لينهي جميع إجراءاته سواء من بيته أو من داخل المملكة أو خارجها، وهذا فضل من الله سبحانه وتعالى. أنهى المكتب قبل أيام خطته الاستراتيجية، وهذه الخطة التي تم إنجازها لمدة 5 سنوات مع أحد المراكز المتخصصة وهو مركز إبداع القيم. والحمد لله أن لدينا خطة محكمة لتنفيذ جميع العمليات الدعوية والمالية والإدارية. إننا في هذا اليوم سوف نحتفل معكم جميعا بإذن الله بتدشين الموقع الإلكتروني للمكتب، والذي يضم مجموعة من الإدارات، سواء إدارة الدعوة والإرشاد أو إدارة الدعوة النسائية أو إدارة الجاليات. في الختام أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم، وأن يجعل العمل خالصا لوجهه الكريم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
أصحاب الفضيلة، أيها الحفل الكريم، ها هو المكتب التعاوني بأبها يسفر لكم عن وجه غراسه بكلمة خريجيه يلقيها نيابة عنهم الأخ طالع التليدي من خريجي برنامج تأصيل، فليتفضل مشكور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي خلق الأرض والسماوات. الحمد لله الذي يمحو السيئات ويقيل العثرات ويعفو عن الزلات ويضاعف الحسنات. عظيم الهبات، له الحمد ما تعاقبت الخطوات، وله الحمد عدد حبات الرمل في الفلوات، وعدد ذرات الرمل في الأرض والسماوات، وعدد الحركات والسكنات. الطير سبحه والوحش مجده، والموج كبره والحوت ناجاه، والنمل تحت الصخور الصم قدسه، والنحل يهتف حمدا في خلاياه. الناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد ينسى وربي ليس ينساه. والصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير، جدد الله به رسالة السماء، وأحيا ببعثته سنة الأنبياء، فكان إماما ومعلما ومربيا وقائدا فريدا صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الذين فقهوا عن الله ورسوله ما أرادا، فدعوا إلى سبيل ربهم بالحكمة والموعظة الحسنة، فهدى الله بهم العباد وفتح على أيديهم البلاد، وجعلهم أئمة للحاضر والباد، يهدون إلى الحق وبه يعدلون. فرضي الله عنهم وعن تابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المعاد. أما بعد، فضيلة مدير عام فرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير، فضيلة الدكتور حجر بن سالم العماري، أيها الأخوة والمشايخ الفضلاء، أيها الحفل الكريم، أقف ها هنا أمامكم باسم خريجي الدفعة الأولى لبرنامج تأصيل العلمي لعام 36 و400 وألف للهجرة، التابع للمكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. أقف أمامكم وفي صدري الكثير من الرسائل التي نود بثها على مسامعكم، ولكن لضيق الوقت فقد اختصرناها في 5 رسائل قصيرة. الرسالة الأولى: شكر وتقدير وعرفان إلى صاحب السمو الملكي أمير منطقة عسير الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز حفظه الله على الموافقة الكريمة من قبله على إقامة هذا البرنامج وأمثاله من البرامج الفريدة في المنطقة. كما أن الشكر موصول لوزارة الشؤون الإسلامية ممثلة في وزيرها شيخنا الشيخ صالح بن عبد العزيز آل الشيخ حفظه الله، وفي فرع الوزارة خاصة في منطقة عسير التي ترعى هذه البرامج. والرسالة الثانية موجهة إلى الراعي الكريم والداعم لهذا البرنامج، مؤسسة الجميح الخيرية، الذين بذلوا كل ما في وسعهم من جهد مادي ومعنوي في إنجاح هذا البرنامج ورعايته الرعاية التامة، فلهم منا خالص الشكر والتقدير. الرسالة الثالثة موجهة خصوصا إلى القائمين على هذه البرامج النوعية، وفي مقدمتهم مشايخنا الفضلاء الذين بذلوا الكثير من الجهد والوقت في سبيل تعليمنا ما ينفعنا ولننفع به أمتنا بإذن الله تعالى، فجزاهم الله عنا خيرا. والشكر موصولا في هذه الرسالة إلى إدارة المكتب التعاوني خاصة ممثلة في الإدارة العليا لبرنامج تأصيل، والإدارة التنفيذية الذين كانوا معنا قلبا وقالبا وما فتئوا يوجهون ويتابعون ويطورون ويرتقون بالبرنامج إلى أرقى مستوياته، وعلى رأسهم شيخنا وقدوتنا ومربينا فضيلة الشيخ عبد الله بن محمد الشهراني عليه رحمة الله. فقد كان هذا البرنامج
وغيره من البرامج المماثلة هاجسا له، وكان يتمنى أن يراه يؤتي ثماره. فنسأل الله جل وعلا أن يسكنه فسيح جناته، وأن يسكنه الفردوس الأعلى من الجنة، وأن يجعل ما قدمه للأمة في ميزان حسناته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. الرسالة الرابعة موجهة إلى طلاب وطالبات تأصيل وسفراء العقيدة وأخواتنا الداعيات في برنامج تأهيل الداعيات، سواء الدفعة الأولى منهم أو التي تليها أو الدفعات اللاحقة بإذن الله تعالى. شباب أمة أسها وأساسها، مجدها وغراسها، بكم يعلو شأن الأمة، وبكم يرفع الجهل عن المجتمع، وبكم يتوحد الصف على منهج محمد صلى الله عليه وسلم. وأنتم من تقطعون على الأفاكين طريقهم في إغواء شباب الأمة وانحرافهم. أنتم بما تعلمتموه من تذودون عن حياض الدين وتصونون الملة. أنتم من تكونون عونا للعلماء وطلبة العلم في قطع دابر الفتنة ورد شبه المبطلين الضالين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. فلا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. نسير وإلى الله نصير. أخلصوا النية لله، وأنفعوا عباد الله بما رزقكم الله من العلم النافع على أيدي كوكبة من العلماء الأفاضل الثقات والمربين المصلحين الناصحين. الرسالة الخامسة موجهة إليكم أيها الجمهور والحضور الكريم. إننا ونحن في زمن الفتن المدلهمة ليس لنا مخرج إلا بالعلم الشرعي والرجوع إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم على وفق فهم السلف الصالح من هذه الأمة من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم والتابعين ومن تبعهم بإحسان. فالله الله يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم في الرجوع إلى الكتاب والسنة وفهم السلف الصالح، ففيهما المخرج بإذن الله جل وعلا، وهما غنية عن قول فلان وفلان ممن يريدون للأمة التمزق والتشرذم والبعد عن دينها. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مهما حاولنا البحث عن كلمات تردف معانيها وتطيب مجانيها لنعرفكم بأنشطة وبرامج المكتب، فإن الحروف والكلمات تتوارى. لمناها لكننا عدنا فعذرناها لأنها عاجزة عن التعريف بكل أفياء هذا المكتب. لذا ما أجمل وما أحلى أن نجمع لكم بين الصوت والصورة عرض وثائقي لأنشطة وبرامج المكتب التعاوني بأبها. أبها قبلة السياحة في مملكتنا الغالية جعلت للمكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها فرصة دعوية كبيرة يقدم فيها البرامج المتنوعة لجميع شرائح المجتمع، وذلك من خلال مسيرته التي تزيد على ربع قرن من العطاء، قام خلالها بواجب الدعوة إلى الله على علم وبصيرة تحت إشراف فرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير، وبرعاية مستمرة من صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد أمير منطقة عسير. فكان من أبرز مناشطه أولاً الدروس والمحاضرات. يحرص المكتب على استقطاب أهل العلم من داخل المنطقة وخارجها لتوجيه الناس وإرشادهم لما فيه خيري الدنيا والآخرة من خلال المحاضرات العامة والدروس العلمية المستمرة، والتي يصل عددها قرابة 100 محاضرة شهرية تتنوع موضوعاتها لتفيد الرجال والنساء والجاليات.
وتتعدد أماكنها لتغطي مدينة أبها وضواحيها. ثانياً، برامج التأهيل والبناء، وهي البرامج التي تعنى بالتنشئة العلمية والتربوية للمستفيدين من طلاب العلم والدعاة والداعيات، وذلك من خلال برنامج تأصيل العلمي، والذي تقوم فكرته على تقديم برنامج علمي تأصيلي لطلاب وطالبات العلم يسهم في تنمية الجوانب الشخصية والمهارية التي يحتاجها طالب العلم، وينفذ من خلال خطة تعليمية تربوية تستغرق عامين دراسيين. وقد تميز البرنامج بجمعه بين التأصيل الشرعي وأساليب واستراتيجيات التعلم الحديثة على أيدي نخبة من الأكاديميين المؤهلين. وحرصاً من المكتب على تنمية دور المرأة في المجتمع، فقد جاء برنامج تأهيل الداعيات ليسد ثغراً في مجال الدعوة النسائية، والذي بني وفق معايير عالية في أدائه ليحقق جودة في مخرجاته، حيث حصل على جائزة السبيع للتميز في العمل الخيري. وفي هذا البرنامج تم تأهيل ما يقارب من 180 داعية. وقد حقق البرنامج نجاحاً دفع المكتب لتأسيس بيت خبرة لبرنامج تأهيل الداعيات، كما تم تأهيل الدعاة من مختلف الجنسيات من خلال برنامج سفراء العقيدة، والذي يهتم بالتأهيل العلمي والدعوي ليكونوا مشعل نور عند عودتهم إلى بلادهم، فيحملوا معهم نور التوحيد وصفاء العقيدة. ثالثاً، برامج التدريب والتطوير. حرص المكتب على تقديم دورات تدريبية وتطويرية لمنسوبيه من الموظفين والمتطوعين والدعاة ونحوهم، سعياً لتجويد العمل وتحسينه. كما قدم دورات جماهيرية للمهتمين بدعوة غير المسلمين، كدورة طرق وضوابط دعوة غير المسلمين للإسلام، والتي تهدف لتأهيل الدعاة والمهتمين بدعوة غير المسلمين لمعرفة عقلية المدعو وطرق التأثير عليه. ويشارك في هذه الدورة قامات علمية ودعوية عالمية. رابعاً، القوافل الدعوية والملتقيات العامة. جاءت فكرة الجولات الدعوية لتحقق هدي النبي صلى الله عليه وسلم في الوصول للناس من خلال مجالسهم ومنتدياتهم، فكانت فكرة القوافل الدعوية المخصصة لفئة الشباب لتقوم بتوجيههم وإرشادهم والأخذ بأيديهم إلى ما فيه خيرهم، حيث كان لها الأثر الكبير في تعديل سلوكهم وحمايتهم من الأفكار الضالة والمنحرفة. وفي جانب آخر، وتحقيقاً لدعوة غير المسلمين للإسلام وتصحيحاً لعقيدة القادمين لهذه البلاد المباركة، تنطلق قوافل الدعاة من مختلف اللغات والجنسيات لتصل إلى الشركات والمؤسسات وتقوم بواجب الدعوة إلى الله تعالى من خلال اللقاءات والدروس المقدمة للوافدين في أماكن عملهم وسكنهم، مما كان لها الأثر البالغ ولله الحمد في إسلام ما يقارب من 6,000 شخص خلال مسيرة المكتب الدعوية. كما يحرص المكتب على الاقتراب بمناشطه من الناس من خلال ملتقيات الأحياء والقرى النائية التي لها الأثر في تعزيز التواصل الاجتماعي بين الناس، إضافة إلى تخصيص ملتقيات تهتم بالنخب المجتمعية وملتقيات تخص المرأة والأسرة. خامساً، برامج الشباب. ينفذ المكتب العديد من الفعاليات والبرامج المتنوعة لفئة الشباب، ومنها برنامج تعزيز القيم الإسلامية للشباب، وذلك من خلال برنامج بنات المعالي، وبرنامج فضاءات للأشبال، والذي يقدم من خلالهما الكثير من القيم والمهارات التي تسهم في بناء الشخصية المتزنة للشاب. كما يحرص المكتب على تحقيق البيئة الآمنة للفتاة وتعزيز القيم الإسلامية والأسرية لديها في أجواء مميزة وتحت إشراف كوكبة من التربويات، إضافة إلى الملتقيات الشبابية العامة.
التي تهدف لتحقيق التواصل الدعوي مع أكبر عدد ممكن من الشباب. سادساً، البرامج السياحية الدعوية، سعياً لخدمة المصطافين والمقيمين ودفعاً لعجلة التنشيط السياحي بمنطقة عسير، يشارك المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها بفعاليات متعددة، ومن أهمها خيمة أبها السياحية الدعوية، والتي أصبحت شامة في جبين البرامج السياحية الصيفية، حيث يقصدها الآلاف من أهل المنطقة وزوارها، فأصبحت بحق ملاذاً للأسرة لتقضي من خلالها أروع الأوقات وأمتعها بين عشرات المناشط المتنوعة. كما ترتبط بالخيمة عدة خيام موزعة على المنتزهات ومواقع تجمع الشباب. سابعاً، البرامج الدعوية المتنوعة، ينفذ المكتب العشرات من البرامج المتنوعة، ومن أبرزها المسابقات الأسرية المتنوعة، برنامج المعايدة، وبرنامج كسوة الشتاء، وبرنامج إفطار الصائم والدروس المصاحبة له. كما ينظم المباريات والألعاب الرياضية المختلفة. كما قدم المكتب آلاف الهدايا الدعوية التي تتضمن مصاحفاً وكتباً وأقراصاً صوتية تعليمية، وهدية للمسلم الجديد، وكذلك الحقيبة الدعوية للمسافر والزائر، وتوزيع ترجمات القرآن وهدية المصطاف وغيرها الكثير. هذا غيض من فيض من برامج هذا المكتب المبارك، والذي يعمل تحت مظلته المئات من المتطوعين والمتطوعات ليكتمل بهم البناء وتحيا أبها هنية برجالها ونسائها الذين سخروا أنفسهم وأوقاتهم في رضا ربهم. والآن مع كلمة الرعاة يلقيها نيابة عنهم مؤسسة آل الجميح الخيرية، ويمثلها فضيلة الشيخ عبد الكريم الصالح، فليتفضل مشكورا مأجورا. الحمد لله حمد الشاكرين، وأصلي وأسلم على النبي الأمين نبينا محمد عليه وعلى آله أفضل صلاة وأتم تسليم. ما أجملها هذه اللحظات التي نعيش فيها هذا الحفل البهيج، ونحن نتقلب بين هذه المشاريع الناضجة، ونطلع على هذه الإنجازات الكبيرة التي هي في الحقيقة ليست إنجازات مكتب تعاوني، بل إنجازات جامعة دعوية. أسأل الله عز وجل أن يبارك في جهود الإخوة القائمين على هذا المكتب، وأن يسدد خطاهم. قامت مؤسسة الجميح الخيرية بعقد شراكة استراتيجية مع مكتب الدعوة في أبها حول مشروع التأصيل العلمي، وهذا المشروع انطلق من استراتيجية مؤسسة الجميح الخيرية حول اهتمامها بنشر العلم الشرعي عبر عدة استراتيجيات، كان منها طباعة الكتب العلمية والشرعية ونشرها لعامة الناس، وتعليم الناس أحكام الدين الضرورية عبر برنامج ممتد في منهجية علمية لمدة سنة كاملة بفضل الله عز وجل. أقيم في منطقة جازان، وفي منطقة الحدود الشمالية، وفي منطقة حائل، وفي منطقة نجران، ونفع الله به نفعا كثيرا. ومن هذه الاستراتيجيات كذلك المشاريع برنامج كفالة الدعاة، وبفضل الله تكفل مؤسسة الجميح الخيرية العديد من الدعاة على مختلف مناطق المملكة، هم دعاة الجاليات على كفالة المؤسسة. ومكتب الدعوة في أبها هو أحد الجهات التي استفادت من هذا المشروع. ومن البرامج المهمة في هذا الباب الدورات العلمية الشرعية التأصيلية، وكان من ضمن هذه المبادرات الاستراتيجية مشروع تأصيل. وبفضل الله عز وجل في هذه الليلة نسعد ونبتهج بتخريج الدفعة الأولى 27 طالبة علم وطالبة،
والدفعة الثانية بدأت بفضل الله عز وجل، ونترقب بشوق أن نرى حفل تخريجهم بإذن الله عز وجل عما قريب، وهم 35 طالب وطالبة بإذن الله عز وجل. أتى هذا المشروع عبر عدة مراحل، كانت زيارة موفقة وميمونة من شيخنا عبد الله الشهراني غفر الله له ورحمه، وكنا في قاعة الاجتماعات نتناقش حول برنامج علمي تأصيلي في أبها. كانت كلمات في تلك القاعة، بعد أشهر اتصل الشيخ وذكر بأن هذا المشروع دخل إلى حيز التنفيذ وبدأ العمل في إعداد الوثيقة العلمية. بعد ذلك وصلت خطة المشروع من فريق العمل باحترافية وجودة عالية، وبفضل الله عز وجل يعني نبتهج هذه الدفعة التي مرت عبر مراحل وأوقات طويلة. ختاما أيها الإخوة الكرام، أوجه رسالة خاصة جدا لطلاب وطالبات تأصيل. أنتم حباكم الله عز وجل وأعطاكم أن شاركتم في هذا البرنامج، الحمل عليكم والمسؤولية والأمانة كبيرة. الله الله بالعمل فيما تعلمتموه، الله الله بإخلاص النية لله عز وجل، فهذا العلم الذي حوته قلوبكم وعقولكم ستسألون عنه أمام الله عز وجل، وهو عبادة، فأخلصوا النية لله عز وجل. وختاما، أدوا زكاة هذا العلم بتعليم الناس أمور دينهم، ولا يكون التعليم فقط بإلقاء الكلمات والمحاضرات في المساجد، وإنما ابتداء بأهلك وأبنائك وأقاربك وجيرانك. لابد أن تكون مشعل خير للناس يستفيدون من علمك الذي تعلمت. وفي الختام أقدم شكري لفرع وزارة الشؤون الإسلامية في عسير، وعلى رأسهم الدكتور حجر بن سالم العامري، على ما قدموه من تسهيل ودعم لهذا المشروع، وكذلك للمكتب التعاوني. المؤسسة كان منها الدعم المادي والمعنوي والحث، وكان منهم الجهد الكبير والعمل الاحترافي لله عز وجل، ثم هم لما رأينا هذا النتاج. فأسأل الله عز وجل أن يبارك في جهود الجميع ويسدد الخطى ويصلح النيات، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحفل الكريم، نترككم الآن مع كلمة راعي الحفل، فضيلة مدير عام فرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير، الدكتور حجر بن سالم العماري، فليتفضل مشكورا مأجورا. الحمد لله ولي الصالحين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا وحبيبنا المصطفى المبعوث رحمة للعالمين، عليه وعلى آله أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، أصحاب الفضيلة والسعادة، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بادئ ذي بدء، فنحمد الله عز وجل على ما تعيشه هذه المملكة الحبيبة من الأمن والإيمان، ونسأل الله أن يديم علينا ذلك، ولن يتحقق لنا هذا الأمن الذي نعيشه إلا بركنه الأعظم وهو الإيمان. يقول الله عز وجل: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. أرفع شكري وتقديري لصاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز أمير منطقة عسير على جهوده المبذولة وتوجيهاته السديدة في دعم الدعوة إلى الله عز وجل بهذه المنطقة، وبدعم عجلة التنمية والسياحة وغيرها، وهو دائما ما يوجه بتكثيف الدعوة إلى الله في المنطقة واحتواء الشباب وتحصين عقولهم، ويسأل عن ذلك
ويوجه، فجزاه الله خيرا. ثم أرفع شكري لمعالي وزير الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد معالي الشيخ صالح بن عبد العزيز آل الشيخ حفظه الله ورعاه، موافقاته الكريمة سواء على المحاضرات والدروس العلمية والمناشط الدعوية التي تقام في هذه المنطقة الحبيبة، أو هذا البرنامج الذي ترونه هذه الليلة، التأصيل الشرعي أو تأهيل الداعيات، فكلها بموافقة كريمة ودعم لا محدود من معاليه، فجزاه الله خيرا. أشكر إخواني في المكتب التعاوني وتوعية الجاليات بمدينة أبها، وفعلا ما رأيناه وسمعناه هذه الليلة هي مخرجات جامعة شرعية وليست مخرجات مكتب تعاوني فحسب، وآمل أن تكون المكاتب التعاونية في هذه المنطقة خاصة تحتذي حذو هذا المكتب، فلهم منا الشكر والتقدير، ولهم من الله عز وجل القبول والتوفيق والسداد. هذه الليلة هي ليلة تاريخية، هذه الليلة نفرح بالمؤصلين شرعيا، ونفرح بالداعيات إلى الله عز وجل. إذن فالجميع هم دعاة إلى الله عز وجل، فنحمد الله على ذلك. الدعاة هم خير الناس، يقول الله عز وجل: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. الدعاة هم الشهداء على الناس، يقول الله عز وجل: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. الدعاة هم المفلحون في الدنيا وفي الآخرة، يقول الله عز وجل: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويؤمنون بالله وأولئك هم المفلحون. الدعاة هم أحسن الناس مقالا وأحسنهم نطقا وكلاما، يقول الله عز وجل: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. يقول الحسن البصري: هم خيرة الله، هم صفوة الله، هم أحباء الله، هم خيرة الله عز وجل. الدعاة أيها الأحبة هم الذين لا تنقطع أجورهم بعد موتهم، فهنيئا لهم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من دل على هدى كان له أجره وأجر من عمل به لا ينقص من أجورهم شيئا. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: 7 أعمال يجري أجرها للعبد وهو في قبره: من علم علما، ومن أجرى نهرا، ومن غرس نخلا، ومن حفر بئرا، ومن بنى مسجدا، ومن ورث مصحفا، ومن خلف ولدا صالحا يستغفر له، حسنه الألباني. فنحمد الله عز وجل على هذه النعم العظيمة. الداعيات أيها الأحبة عليهن جهد عظيم وعليهن مسؤولية كبيرة عظمى في تحصين عقول الفتيات، ونحمد الله عز وجل فنحن وإياهم على خط سواء، ندعو إلى الواحد الأحد، وغايتنا ووسيلتنا وهدفنا واحد، هو تحصين الشباب والدعوة إلى الله عز وجل، فعليهن العبء الكبير. ولو تصفحنا التاريخ لوجدنا أن هناك من الصحابيات من بني هذا الإسلام على أكتافهن، ومن كان لهن الجهد الكبير في الدعوة إلى الله. فهذه خديجة رضي الله عنها يقول عنها النبي صلى الله عليه وسلم: لا والله ما أبدلني الله خيرا منها، آمنت بي إذ كفر بي الناس، وصدقتني إذ كذبني الناس، وواستني بمالها إذ حرمني الناس، ورزقني الله منها الولد ولم يرزقني من أحد سواها. عائشة رضي الله عنها يقول عنها النبي صلى الله عليه وسلم: خذوا نصف دينكم من هذه الحميراء. أسماء بنت يزيد بن السكن تسمى خطيبة النساء، تسمى
وافدة النساء، وكم من الأجور العظيمة التي سيقت لمصعب بن عمير وقد أسلمت على يديه، فرضي الله عنهم جميعا. لو تصفحنا التاريخ فعلا لوجدناه مليئا بهذه الشامات. ماذا يراد بالمرأة اليوم؟ يراد منها أن تكشف الحجاب عن وجهها، يراد منها أن تقود السيارة، يراد منها أن تزاحم الرجال في أماكن أعمالهم، يراد منها ويراد منها. وهذا هو الدور المنوط بالداعيات إلى الله عز وجل وبمن يتخرجن من هذا المكتب المبارك، أن يحصنون عقول الفتيات وأن يدعون إلى الله عز وجل بالحكمة والموعظة الحسنة، وأن يزكون هذا العلم الذي تعلموه، فإن هذا العلم إما أن يكون حجة لحامله وإما أن يكون حجة عليه. نحن أيها الأحبة في هذا الزمان محاربون في عقيدتنا، ومحاربون في ديننا، ومحاربون في أمننا وفي وطننا من أعداء الإسلام وأهله، فنسأل الله أن يكفينا شر الأشرار. إن ما نراه اليوم من تفجير وتدمير وصل إلى قعر البيوت الآمنة، بيوت الله عز وجل ومساجده، لهو أمر يندى له الجبين. وهذا الأمر كان من أبنائنا، وكان من بناتنا، وكان من داخلنا ومن مجتمعنا. فلماذا على كل داعية إلى الله عز وجل أن يتقي الله في من يعول ومن حوله، وفي الإخلاص في الدعوة إلى الله عز وجل، ففي الإخلاص الخلاص، وبالإخلاص تصل هذه الدعوة إلى مشارق الأرض ومغاربها. فعلينا أن نعيد النظرة، أن نجدد أيضا في الخطاب الدعوي، أن نكون جميعا يد واحدة، لا للتفرق ولا للاختلاف ولا للفرقة، وننبذ هذه كلها أيها الأحبة ونكون صفا واحدا في وجوه أعداء الله عز وجل. أما إذا نظرنا إلى الوراء ونظرنا إلى أن فلان عليه من الملاحظات كذا، وفلان عليه كذا، وفلان في لغته كذا، وفلان في عقيدته كذا، وفلان من الحزب الفلاني، وفلان من كذا، فلا والله إننا تفرقنا، والله أنها بداية الفرقة وبداية الشتات. نحن في زمن أحوج ما نكون إلى الألفة، وأحوج ما نكون إلى المودة وإلى التراحم وإلى رفع لواء الدعوة إلى الله عز وجل. أسأل الله أن يوفق الجميع لمرضاته، أسأل الله أن يجزي الإخوان القائمين في هذا المكتب التعاوني خير الجزاء، وأن ينفع بما قدموه، إنه سميع مجيب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكر الله لكم شيخنا، ولو كنت أعلم فوق الشكر منزلة أوفى من الشكر عند الله في الثمن، أخلصتها لك من قلبي مهذبة حذوا على ما قلت من حسن. بارك الله فيكم ونفع الله بكم. أيها الحفل الكريم، نفيدكم بأمرين. الأمر الأول أن هذا الحفل منقول كما هو أمامكم الآن إلى القاعة المجاورة إلى قاعة النساء ليحضرن هذا الحفل ويشاركون فرحتنا بهذا المكتب، كما أننا نفيدكم بأن ما ترونه أمامكم في هذا الحفل إعدادا وتهيئة وإخراجا وتصويرا وإنتاجا هو كله من إخوانكم وأبنائكم العاملون في المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. أسأل الله لهم التوفيق والسداد. قولوا آمين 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 آمين. لا أرضى بواحدة حتى أبلغها مليون آمين.